بطلي. ايش رايك؟ شوفي هذا خذيته حق خلودي، انا اللي راح انومه كل يوم، انت ما لك شغل فيه، انا راح السريره لين ينام. بس والله اذا اذيتنا وما خليتنا ننام انا وامك يا ويلك. شنو؟ قاعد يحاكيني؟ نوح بصراحة انا احبك ومو قادرة اخش عنك اكثر من شيء، لازم اقول لك كل شيء. درموش هذه مو رموش، تركيب. حتى الشعر الاشقر هذا اللي انت تحبه مو شعري، ماروكة. حتى اللي ببطني هذا ترى مو ولدك. اللونة؟ انت للحين تحبني؟ ايه احبك، لان انا بعد خاش عليك سر. هذيلا مو اسناني، هذيلا اسناني. سعاد زين والشامه؟